هذا مشروعي فلس وهي بغات اللوكس، وانا بلا صوردي، وانا بلا صوردي. يا ودي يا ودي، chambre à coucher وزيد ال plasma HD، c'est à crédit كاني راهم blindés، راهم blindés. يا ودي يا ودي، هذا voyage نصو طيح مني النصا، والكوكرات مصوين بيها غادي، وين بيها ياسي. يا ودي يا ودي، كلشي غنايا سطار، راهي شعلت النار، واللي يحب يدير الدار يلزم له دينار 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 دينار، يلزم لك الدينار دينار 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 دينار، يلزم لك الدينار دينار، يا الدينار الدينار الدينار، يا يلزم الدينار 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 الدينار. يا بي. يرحم المايدي، يرحم المايدي. يا ودي يا ودي، واللي عنده دريه ويجوزو البكالوريا، يلزم دروس خصوصية ويلزم لك الصوردي، يلزم الصوردي. يا ودي يا ودي، غير الحسد والغيرة والناس فيها تعس، وكرهت من هاد السيرة والعين تكودي، يا والعين يكوديك. يا ودي يا ودي، كلشي غلا يا سطار، وراهي شعلت النار، واللي يحب يدير الدار يلزم ليه دينار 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 دينار، يلزم لك الدينار دينار والدينار دينار دينار، يلزم لك الدينار دينار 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 دينار، يلزم لك الدينار دينار والدينار دينار دينار. يا ربي يا ربي. وديني ديني ديني الدنيا يولهودي، الديني ديني ديني الدنيا جيبوا البلاندي، الديني ديني ديني الدنيا مشاو لازدي، الديني ديني ديني الدنيا ربي يا ربي، الديني ديني ديني الدنيا دي ولهودي، الديني ديني ديني الدنيا وجيبوا البلاندي، الديني ديني ديني الدنيا ومين وحدايدي، الديني ديني ديني الدنيا جيبوا البلاندي يا ربي. مرحبا مرحبا مرحبا، هذا واش يسحق تصفيق، هذا ما كان. Artiste كبير حبيبي. لا غير حكمتني كنت مستخلوي على بالك. ما كاش منها، حسيتك شغل كان قلت لكم غير ما دخلتش، كون غير خلي قعدت تكمل. لا طبيعي في هكذا وما نقصروا شوية. هيا طيب مرحبا بك، مرحبا بكم مشاهدينا في هذا العدد الجديد ما بيناتنا light. كالعادة chaque fois يكون عندي le plaisir ونفرح ونستمتع كي نستضيف جام، parce que artiste كبير، فنان spécial، ما كاش شغل حبه مفقودة. خويا العزيز وحده وحده زيدوا صفقوا له. واليوم كالعادة كما وريتوا ما بيناتنا light، جام ما جانيش وحده، جام شكون جاب معاه؟ نقول لكم الجمعة اللي فاتت خرجت كما كامل الناس نشوف الغاشي متداورين بانسان، انا قلت نروح نشوف شكون هذا السياسي اللي الغاشي هذا كامل متضارب. على بالك رانا في وقت وين ça fait plaisir تلقى politicien مدورين به. رحت ما لقيتش سياسي، لقيت داليا تاع ولاد الحلال، لقيت مريم وكبير. إبان تصفيقه كبيرة لمريم وكبير. مرحبا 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 مرحبا. هيا تفضلوا. مرحبا بكم، شرفتونا ونورتونا. راكي اكثر من السياسيين، راكي دايرة buzz اكثر من politiciens. لو كان ترشحي الانتخابات تدي منصب على الاقل برلمانية. بالك ما على باليش، مانيش مأمنه على بالك. ما كيش مأمنه مازال. صح راح نحكي وراح تأمني باذن الله، لكن قبل هكذا نرحب بك ونقول مرحبا بك. جام مرحبا بك. انا عجبني الجيلي ديالي خويا. عجبك؟ ايش artiste منين جبتو هذا اخو؟ جبته من عمان، من الاردن. عمان الاردن، اي يبان باللي ماشي كاع صح اخويا. Artiste. لا t'as remarqué ال style تاعو دايما décalé بصح ماني. لا هو وحده. انا علاش chaque fois نحب نستضيفه parce que عندنا جام واحد. كاين des artistes تلقاهم يتشابهوا في الصوت، في الاداء، في الحطه، هو في كل شيء، في كل شيء spécial. تصفيقه كبيرة اخويا جام. صح انت جيت حشمت شوية، حشمت باش نبدا تحشم زعما جام. هادي من داك صح. المرة اللي فاتت كي جيت لعندي بديناها بشكون انا. ايه صح c'est vrai. انت ما جيتيش عندي المرة اللي فاتت، alors normalement ندير لك شكون انا، بصح انا قلت كي جيتوني انتوما زوج يلاه ندير لكم شكون حنا. ايوا ضربه واحدة. نروح نشوفوا شكون حنا. هيا يلا نشوفوا شكون حنا. شكون حنا؟ مريم معليش تخليني نهضر انا شوية. لا لا انت تسكت وتسمع، فهمت ولا ما فهمتش؟ خلاص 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 خذي راحتك. المهم انا هي poupée الشاشة الجزائرية، بصح ماشي على هذه اللي دخلت التمثيل، خاطرش انا انسانه خدامه ونحب ال domaine. من بين اسرار النجاح تاعي اني نفرق بين حياتي العاطفية وحياتي المهنية. تقدر تعطيني numéro تاعك؟ C'est professionnel bien sûr. على جال هذه الكلمة خلصت عليا معاك. اسمع انت ما تنساش روحك يا بوشعور. وشنو c'est la vérité. Ah bon نسيت البرية اللي بعتها لي واقيل، ونسيت باللي انا خرجتك من الغرقه ورجعتك بوب la star. لا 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 ما نسيتش، وما نسيتش باللي درتي لي الخلع ورميتيني برا على جال زرق العيون هذاك. ما فهمتش واش عجبك فيه. مرزاق الف وحده تتمناه، شباب حنين. لا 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 في هذه الحنانه لحقت عنده وحبست. مرزاق شد لي يدي تعيش s'il te plaît ما تطلقنيش. شو كاين ما كاين؟ انت وهو ماشي كيف كيف. وليد عمي فكرني. اسكت اسكت، déjà وين راه هشام متفاهم معاه؟ ما فهمتش علاش جابني معاك انت، pourtant وصيتو باش يعرضني مع مرزاق. هكا سما انا ماشي بنادم. فما كيما حبيت. عجبتني البكيه تاعو. واش رايكم؟ يا اخو واش رايي من بتوني انا؟ شكون حنا خير ولا شكون انا؟ تاع العام اللي فات. تاع العام اللي فات هي الحقه. تاع هذا العام خير جديد. صح صح. مع مريم ماشي كيف كيف، ماشي كيف كيف. كيف. Ça va مريم عجبتك؟ Ça va والله magnifique، عجبتني très professionnelle. Très professionnelle. داروها هي واسمو ملكة كلش الشاشة. والله les femmes لازم نقدروا. مزيد المرة الأولى جات عندنا لازم اليوم نكبروا بها. واش بيك؟ Justement حنا باش نكبروا بك مريم حاب نسقسيك قبل ما نبداو. شفنا في les réseaux sociaux récemment، راح نسقسيك شوية حشمان. في les réseaux sociaux شوية كاين بزاف يشبهوك بلاعب المنتخب الوطني. على بالي شكون؟ ماندي. عيسى ماندي. ما صح ما زعفتيش؟ ما تزعفيش؟ ما نقدرش نزعف ولا c'est en fait الناس ما يعرفونيش، هو بذاك يعرفني. Ce genre de choses, au contraire, يضحكوني et يعبك لي واش يكون مليح. اذا كش نهار نتلاقاو نتصوروا كيف كيف. انا نوعدك ان شاء الله نوجهوا له الدعوة ونعرضوك انت معاه ونتلاقاو ونديروا émission extraordinaire top. D'accord. الى ذلك الحين انا جبت لك واحد ال cadeau، دوك ما على باليش يعجبك ولا ما يعجبكش، ما على باليش، نعطيه لك ونشوف فيه انت. Non. وري لهم في الشاشة. عيسى ماندي. دوكا خلاص، دوكا c'est ولا غنسلم عليك على بالبركة. ان شاء الله كل ما تلعب l'équipe nationale ولا بالجمعة، الجمعة ثاني مليح. عاودة نخبيه لك. supporter l'équipe nationale ولا supporter في الماندي. نخبيه لك ومن بعد كي نكملوا الاخر نعطيه لك باش ما تبحرش، parce que قريب بالك عليه. ما تخافيش، ال son راهو هنايا مخبي. عيسى ماندي حاجة ما تخصو. صح مريم، ولاد الحلال قبل ولاد الحلال بعد ولاد الحلال كيف كيف؟ Non, pas du tout, rien à voir. شي كاع كيف كيف. D'ailleurs ما والله مازال ما راني مامنه واش هو صاري avant après، parce que ال tournage كان يدار ثاني في رمضان، donc ما كنتش نخرج برا، ما كنتش نشوف vraiment les réactions تاع الناس برا. ودوك كي وليتي تخرجي كيفاش؟ Oui, d'ailleurs كي كنت في رمضان، واحد النهار هكاك رحت حبيت نخرج نشري حاجة و تشوكيت، à peine نمشي كاع يعقلوني، واش طبيبه؟ مانيش مليح، داوينا. انا يعيطوا لك طبيبه ولا داليا ولا مرزاق؟ Alors première، alors المرتبة الاولى يعيطوا لي مرزاق. مرزاق. المرتبة الاولى genre مرزاق مرزاق واش وندور، c'est ça يعجبك c'est que ندور، يعيطوا لي مرزاق، oui راني هنا. Deuxième ماندي، ندور تاني باش ماندي، ندور هكاك صحة ça va. و franchement داليا هي الاخرى. هي الاخرى. طبيبه. Justement هذا يبين باللي شغل tellement تقمصتي الدور تاعك bien، نساو شغل نساو الاسم تاع الدور ولا وركزوا مع واش داير به. C'est ça، مرزاق donc طبيبه. Voilà. وصحة كيفاش حتى تم اختيارك لهذا الدور؟ حنا bon على بالنا بلي في الاصل التكوين تاعك mannequin. C'est ça, mais bon انا à la base بيطريه. بيطريه. Voilà, donc طبيبه تاع الحيوانات، voilà, et مربي حيوانات في الدار؟ وشنو؟ مربي حيوانات في الدار؟ Oui, عندي قط وزوج، d'ailleurs يعرفوا شو les abonnés تاعي. يعاود يهضر. Perroquet؟ ماشي perroquet. Non, c'est une perruche صغيرة. يهضر؟ يهضر. والله؟ والله العظيم. Spécial. Spécial. ايه OK. Des abonnés تاعي يعرفوا، نضل نفيلميه ونضل نوريه. تسمى صح عندك تكوين تاعك بيطريه، من بعد درتي ال mannequinat. En fait كنت ندير mannequinat en même temps، genre كنت نقرا و quand j'avais du temps libre نروح ندير du mannequinat، ومن بعد كملت قرايتي، زدت قريت à l'étranger، زدت درت ماستر ودرت تخصص، وكي عاودت هبطت j'ai décidé de m'intéresser في domaine تاع l'audiovisuel et donc j'ai commencé. هاك على بالك في افتح قلبك كاين، en fait الناس ما على بالهمش كاع، حسبت لهم بديت فتحت المراقبه، mais en fait non، بديت في افتح قلبك et d'ailleurs تما كي تلاقينا. هذه انا نشهد، كانت نشفى النهار الاول جات باش تخدم معنا افتح قلبك في الاستوديو الفرعي، وكانت الحكم نتاع هكذا الخلعة هكذا الخلعة هكذا هكذا هكذا، بدينا نطلعوا في ال moral وما تخافيش وكذا، من بعد هذيك جازت très très bien. وثاني نقدم الشهادة فيك انك بعيد عن ما نقدرش نقيمك مهنيا، ماهوش اختصاصي، mais انسانيا نقدر نقول انك من فعلا من اطيب الناس اللي تلاقيت بهم، اللي عندهم قلب طيب، مازال عندهم قلب نقي، مازال يمشوا بنيه صافيه. Alors على هذه برك نتمنى لك ان شاء الله كل ان شاء الله، merci beaucoup. Voilà. صح، افتح قلبك ومن بعد تحت المراقبه. Alors لا، تحت المراقبة ماشي غير خفت، parce que c'était ma première expérience تاني في التمثيل et لقيت روحي مع des têtes مع oui des stars. صح، وانت ما كان صار لك مشكل كليتي بزاف؟ يا يما، ال truc c'est que في la télé ما تبانش، بصح راكم على بالكم شحال prise. عاود عاود. يعاود يجيبوا لي غاتو جديد، كول، عاود couper، عاود غاتو جديد، كنت نقول لهم دابا ما قدرتش. شحال ضربتي paquet gâteau هكذا؟ والله ما على بالي، هذاك الكوليسترول d'ailleurs مور tournage كان طالع à un point، رحت درت les analyses. الريجيم راح، الكوليسترول، الدنيا. الريجيم par contre والله غير والو. صح، اسمع، اللي تاكل الصباح في الليل t'évites. كنت n'éviter صح، واحد ما يكذبش، parce que c'était trop، genre كنت ناكل. صح، من بعد تكمل تما الاولاد الحلال، بصح نحسوا باللي وكانه الناس تعرفوا عليك في ولاد الحلال. C'est vrai. الناس ما يديكوفريو فيك ولاد الحلال. تحية l'équipe تاع تحت المراقبه، parce que c'est معاهم c'était la base، معاهم ils m'ont appris beaucoup de choses و دخلوني في ال domaine وكنا عائلة وحده، donc نحييكم بالبزاف، ما نقدرش نجبد كاع الاسماوات parce que تحية خاصة لهم. Voilà، تحية خاصة. كيفاش حتى تم اختيارك في الدور تاع ولاد الحلال؟ Alors حكايتها نحكيك بال détail باش هكاك. En fait moi j'étais même pas là، j'étais à Bruxelles، كنت كملت ال tournage تاع باب لاستار. Donc كنت طلعت à Bruxelles، بوخلفه صالحي عيط لي Viber، يقول لي: مريم، voilà سهيلة معلم يتحوس عليك. انت تعرفيها سهيلة معلم هنا؟ كنت شفتها ثلاث خطرات في حياتي، genre ما نعرفهاش même pas très bien، genre تلاقينا voilà trois fois. قال لي تحوس عليك pour راهي حابة ت proposer ك pour un rôle، donc باش تجوزي un casting. قلت له سهيلة معلم تحوس عليا انا؟ Tu vois، genre parce que je la connaissais pas très bien، on se connaissait pas. قلت له bien sûr. انا j'ai sauté sur l'occasion، ما نكذبش، انا في هذه الدنيا je me dis il y a des occasions qu'il faut pas rater. هبطت ل Alger، رحت لوهران، جوزت ال casting. Voilà. وخيروك. وخيروني. Donc هما كانوا بداو ال tournage mois de février، انا دخلت في افريل، صدمت و j'ai eu de la chance parce que تانيت c'est ça، je crois que c'est هذا هو le secret تاع un bon projet، c'est que كاع نكونوا عائلة وكاع نخدموا pour le même projet. C'est que انا لحقت تمتم داوني معاهم. كادر جريو il m'a aidé énormément، c'était un partenaire de jeu extraordinaire، il me corrigeait souvent، وكان دائما le réalisateur، les comédiens، vraiment كامل l'équipe technique. Le rôle اقتنعتي به؟ الدور كنت مقتنعة به؟ Oui. ولو كان ما زعما عطاولك le choix تخيري انت الدور اللي تحبي، واش من الدور كنتي تخيري في كامل الادوار اللي كانوا؟ Je peux pas être objective parce que داليا خلاص دوكا نحبها، ما نقدرش. تعاودي تخيري الدور تاع داليا؟ Ah oui، sans طيب، من ولاد الحلال نروحوا لبوب لاستار، يا حبيبي صاحبي زدلدل، صح؟ نشوفوا الجزء. انت كل ما تقول لي راح نشوفوا عفسه نخاف. لا لا، راح نشوفوه هنا، حنشوفوه هنا، نشوفوه. ايه صح. شفنا في رمضان باللي ال troisième saison تاع دار بوب ولا دار بوب لاستار. شوفوا باللي الحكاية تبدلت. علاش؟ عييت من السيناريو ولا ما قنعكش السيناريو تاع الجزء الاول والثاني؟ علاش تبدلت الحكاية؟ هي باش ندير ملخص، يعني saison 1، saison 2 درناهم مع une chaîne، وكي décidé ت باش ندير la saison 3، شغل il fallait changer de chaîne télé et à ce moment-là il fallait ما نقدروش نديروا le même nom تاع le titre تاع la série. الاولانية كانت c'était مروان بودياب برضا عينين اللي كتبوا سيناريو، ils ont eu l'idée هذيك. Et la troisième، انا خممت، je me suis dit il faut qu'on change، لازم لي عفسه un truc vraiment frais، نخرجوا من الدار الاولانية هذه، نروحوا لدار واحدة اخرى. Donc j'ai imaginé tout un scénario، les scénarios c'est نبدا بالطلاق et باش parce qu'il y avait un changement de casting، donc pour changer le casting لازم il fallait que نطلق pour trouver une nouvelle partenaire، même si pour le moment ما كان والو، شغل في la série مازال ما صراش. صح، هاي جاية. هاي جاية ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله، واذا كتب ربي. ان شاء الله، ان شاء الله يا اخويا، امين، نقولوا. طيب OK، صح. من بعد دوك la saison 3 هذه imaginé ت que voilà كاين طلاق ونتلاقى مع une autre personne اللي c'était مريم. Et انا je cherchais déjà avant مريم، كان le rôle كان في راسي، mais la personne، c'est-à-dire le personnage، la comédienne ما لقيتش. Il fallait زعما وحده تكون journaliste، voilà زعما. كيفاش تخيرت مريم؟ مريم en fait تلاقينا في عرض ازياء ديالها. انا رحت نشوف عرض ازياء، واش داني عرض ازياء؟ دوكا فهمني، صح يعرضونا من ذاك، يعرضونا. الحقيقة رحت هكذا جازت، خزرت فيها، قلت ولا غير انتيك كنت شفتها انايا، فتحت المراقبة vite fait، الحق ما شفتش بزاف. هضرت معاها، قلت لها: écoute، si je te propose un rôle في une série، راني je suis en train de la c'est-à-dire la monter. قالت لي pourquoi pas. قصرنا et j'ai vu que humainement c'était la personne qu'il fallait، humainement avant tout، parce que كي تجي تشوف l'équipe تاع بوب لاستار، c'est une équipe، c'est pas زعما des acteurs connus ولا des comédiens connus ولا، c'est vraiment une famille، c'est des amis à moi اللي تلعب معايا. تانيك جارتنا كاميليا، elle chante avec moi et tout. ماشي نقول لك زعما نجيب لي نعرفهم برك، non، نجيب لي الناس اللي يحسوا vraiment عندهم un vrai feeling في اللعب. يعني انت نهضر بصراحه، مريم خيرتها parce que شفتها باللي عندها الكفاءة الفنية باش تقدر تلعب معاك، ولا خيرتها parce que شفتها طفله شابه؟ شفت حطه. واحد باش يكون صريح، شفت انا plus le côté humain، c'est-à-dire ce qu'elle dégageait humainement. كي هضرت معاها على بالي بلي un projet تاع بوب لاستار c'est pas un projet يدير به دراهم ولا، la preuve، شغل c'est quelque chose de spécial تاع موسيقى، صحاب بيناتهم et tout. Donc il fallait que quelqu'un زعما كيما مريم ولا كيما رضا عينين ولا كيما كاميليا ولا يقبلوا le fait de tourner et le premier objectif ديالهم c'est l'artistique، c'est-à-dire de partager un vrai moment avant c'est-à-dire de faire un rôle اللي راح يدير ال buzz ولا، فهمت؟ ولا اللي فيه. On n'est pas dans la même catégorie que. Que les feuilletons كيما ولاد الحلال ولا ورد اسود وكذا. خلصوك مليح مريم، خلصوك مليح. واش حنجاوب زعما؟ ما تحبش تهضر هضره c'est professionnel. C'est professionnel. لا لا، la question n'est pas professionnelle. Donc في la série هاديه، bon، بعدا on a rencontré، on allait la faire déjà. نهار تلاقيت معك la première fois قلت لك بلي on va la produire شغل بيناتنا، الحق شغل ما كاش، on n'a pas de sponsor، on n'a pas de budget، et كانت النيه parce que y avait des gens، الحمد لله، شغل il y avait une bonne énergie. تلاقيت انا مع فريد بن موسى، قال لنا je produis la série، ça m'intéresse، l'idée عجباتو، donc il a produit la série، il l'a réalisée، on a trouvé une chaîne et elle est passée في التلفزه الجزائريه. C'est vrai que حنا بالك في la communication on n'a pas eu le temps vraiment de bien bosser. Donc, dommage, ça aurait été mieux avec une bonne communication. Mais ce qui était le plus important pour moi, c'était les moments اللي كنا نجوزوهم كيف كيف، c'était les rencontres اللي درتهم مريم، ليديا شبوط، يا اخي هكذا انت ليديا هذيك الصغيره الزوشه اللي تلعب معنا، هذيك c'est une هايله، زكي ميهوبي، donc même toute l'équipe اللي كانت معنا، ورده اللي لعبت معنا، اللي كانت تطيب لنا زعما، bref، c'est ما نقدرش نجبدهم كامل. صح، شفنا حاجه ثانيه جام، شفنا باللي الحاجه المميزه اللي كانت في هذه la série، نشوفوا باللي كانت شغل شبه مسرح، كاين public يجي يحضر وكذا. Vraie sitcom، c'est-à-dire situation comique. ماشي سهله هكذاك. ماشي سهله parce que حنايا شغل on voulait، comme فريد، c'est فريد qui voulait faire زعما des situations réelles، c'est-à-dire ال public راهو هنايا. على الطريقه الامريكيه. على الطريقه الامريكيه، vraiment على الطريقه الامريكيه كيما Friends وكذا، شغل y a un vrai public et tout، و c'est un public spécial، c'est-à-dire spécial. Spécial، عنده الوقت اللي يصفق فيه، اللي يضحك فيه. D'accord. شغل يمثل معاكم. يمثل معاك، voilà، شغل ما c'est pas un vrai public يجي، parce que راك شايف. C'est normal. كي تجي تخلص عليك قيو اي يا ولي لقيتو. فهمتك. Parce que يتعاودوا بزاف les séquences. فهمتك. ومريم، ما كانتش صعيبه بالنسبه لك هكذا تشوفي ناس قدامك اولا non، parce que déjà قلت لك كي كنت درت ال mannequinat، genre والفت، ما je fais pas attention aux caméras، je fais pas attention واش كاين مور، genre تعيش la situation، تركزي على خدمتك. Exactement، نامن بشو صاري. De deux، كيما قال، genre c'était des gens اللي كنا déjà نعرفوهم، l'équipe technique et tout. Parfois il y avait تاني des invités، يعني ما كناش نعرفوهم وكانوا يجوا يقعدوا، mais non، c'est pas quelque chose qui m'a dérangée، au contraire، donc voilà. Et ce que je voulais rajouter تانيك avec, je profite de l'occasion, avec Myriam، نهار تلاقينا وهضرت لها على le projet، c'était pas la première اللي هضرت لها على le projet. هضرت مع des actrices plus confirmées que مريم، اللي داروا des projets encore plus وكذا ويعرفوهم وكذا، اللي قلت لهم voilà. Et pourquoi ça a pas marché؟ Parce que كاع c'était la première question، شغل دراهم، شكون حيخلصنا؟ وكي نقول لهم باللي capable ما راحش نخلصوا bien comme il faut، راح يكون un strict minimum، mais c'est plus artistique، نحكي لهم شغل c'est quoi l'idée وكذا، donc كاع ils ont pas accepté، elles ont pas accepté. ومريم قالت لي bon، est-ce qu'il y a un strict minimum؟ قلت لها bien sûr كان. قالت لي donc راني معاكم، شغل كيما انتوما كيما انايا le sujet، l'idée، le concept تاع la série me plaît، donc c'est le plus important. Et ce qui a fait que موراها on a eu de la chance، عم دير نيه، on a trouvé un producteur et on était dans des conditions extraordinaires. C'est les conditions de tournage. واحد كيمشي بنيتو finalement. Voilà، et donc بالنيه. نقول لك شكرا مريم وكبير على شكرا شكرا مريم وكبير، شكرا. ميرسي. برافو مريم وكبير. طيب مريم، كي اليوم كي راكي تخرجي نشوفوا باللي كما قلنا الناس يعرفوك، الناس يحبوا يتصوروا معاك كذا، mais على بالي باللي كيما بزاف des invités اللي جاو عندي لهنا، كي يتلاقاو مع الناس برا ماشي كيما كي نوري لهم يسمعوا راي الناس فيهم هنا في البلاطو وخلف شاشه هكذا. Alors حنا خرجنا برا سقسينا الناس واش رايكم في مريم كبير، واش رايكم في الدور اللي قامت به، واش رايكم في داليا. Alors تحبوا تروحوا تشوفوا معنا واش رايهم؟ هيا. يلا عطيونا نشوفوا واش قالوا. اليوم في بابلة لالايت راهي حاضرة معنا الفنانة الشابة مريم أكبر، شفناها مؤخرا في مسلسل ولاد الحلال بدور داليا، شكون ما يعرفهاش؟ روحوا شوفوا واش راي الجزائريين واش راح يقولوا عليه. Pour moi شفتها première fois في télé وكانت في المستوى رمضان هذا، ولاول مره تغوشي كنا نشوفوا مشاهد رومانسيه في التلفزيون الجزائري. دارت buzz وعجبتنا و s'il te plaît مرزاق، parce que حلوه وتعرف تهدر و genre تيتيا. داليا الدور تاعها في ولاد الحلال خرج عليها بزاف ولعبته كما يقولوا كما ينبغي الحال. اوكبير انتيك دار الدور شباب انتيك. لعبت rôle رانا نشوفوه في la réalité تاعنا في الجزائر لهنا، بنت تاع les riches هكا تطيح زعما تطيح في situation تاع amour مع واحد ما عندوش دراهم. ادت دور رائع، ادت دورها كما نقول لك باكتمال، surtout لما داير ال buzz دروك تاع مرزاق شد لي يدي. جاب ال terrain تاعها bien comme il faut يا خو مع مرزاق هذاك انتيك. كملي فيها انتيك كي جايبتها. نتمنى لها التوفيق في مشوارها السينمائي ان شاء الله، ونتمنى لها مشوار رائع في الافلام تاعها المستقبلية ان شاء الله. bonne continuation ان شاء الله ربي يوفقك ونزيدوا نشوفوك ان شاء الله في ادوار واحد اخرين. انت grande actrice وربي يعاونك ان شاء الله، و bon courage نقول لها كملي ما توقفيش كاع. نقولها راكي درتي الدور الله يبارك ونتمنى لك النجاح ان شاء الله. نقولها bon courage وان شاء الله ما نزيد بها النجاح ان شاء الله. نحييك، هاو حقك. هاو حقك. Bravo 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 bravo. Avec je trouve pas de mots. Ça fait plaisir, ça fait plaisir. صفقوا لها. الله يحفظكم. انا حاسس بلي غار، يعني خزر فيها كذا، اسمع عباك شوفي كان يجوز sondage قال لي وانا ما هضروش عليا والو والو، ما تخافش ما تخافش، هضروا عليك هضروا عليك هضروا عليك. انا حيدوا وشوف شعره ما يغسلوش، صح ولا ماشي صح، واش هو داير في روحه، والله هذا صح يقول. زعما روح نشوفوا. هاي نشوفوا. انا وين يلا نشوفوا واش قالوا في جام. صح. اللي راح حاضر معنا فيما بيناتنا لايت هو جميل ولا جام من فرقة جمعاوي أفريقيا سابقا، عرفناه وسمعناه في الغناء ولكن مؤخرا دخل في التمثيل. نروحوا نشوفوا واش يقولوا الجزائريين عليك، est-ce que عجبتهم ولا لا لا. ديما ماذا بك تقعد غير في الغناء يا هو، ما خطاك التمثيل. ما عجبني في التمثيل وحبيت la série تاعو، c'est bien كي يتطور، يعرف يلعب، il a un bon jeu هكذا. اذا كان t'es fait pour la musique donc tu restes في la musique، donc هذه. اذا كان عندك un domaine اللي تميتريزيه، il vaut mieux تريح فيه que de faire autre chose. Oui عجبني bien sûr، يعرف يمثل، déjà عنده فلام قبل ديالو كذا تفرجتهم انتيك. في التمثيل ما نقولكش ما يتمثلش مليح، mais de préférence يا خويا يريح في style واحد، c'est mieux à mon avis. يريح comme un chanteur يغني قناوه ça fait plaisir. قول له bon courage وربي يعاونك في la carrière تاعك. يا اخي تبع عبسة اللي تحبها بزاف. نقول له ربي يوفقك ان شاء الله وتلحق وين راك حاب، وان شاء الله نشوفوك تنجح اكثر واكثر. الله نتمنى له كل التوفيق في حياته. نحبوك جام. شوف هما الحاجة اللي اتفقوا عليها كامل انهم يحبوك. دوكا كاين يقول لك نحبك في التمثيل اكثر، كاين يقول لك في الغناء اكثر، انت بصراحة وين تلقى روحك مرتاح اكثر؟ انا الحق وقلتها من قبل، في bien sûr نلقى روحي في الموسيقى parce que c'est vraiment ma passion. La musique c'est ma passion اللي بها اللي c'est-à-dire ma vie s'est développée autour de la musique. التمثيل درتو ما حدش تشوفني في يعني في ادوار واحدة اخرى à part بوب لاستار. علاش دار بوب ولا بوب لاستار؟ Parce que c'est فيها موسيقى قبلتها باش نديرها، parce que شغل ال personnage c'est انا. Exactement، لعبت بجام. لعبت جام بصح انا je suis pas 100% Jam, enfin quand même. Moi, je trouve, je sais pas, enfin je trouve pas que c'est complètement Jam, genre quand même, je trouve que au contraire. Oui, mais je veux dire انايا شغل فيها c'est autour de la musique. Voilà. C'est un musicien اللي يخمم كيما واحد un musicien تسمى تاع un artiste، وعنده la situation ديالو تاع un musicien شغل pas forcément لاباس به وكذا، واحد ينافيغي على عمره يبلعط بالغنى. شايف انت من الناس اللي درت هذا الشيء؟ انا درتها عاد وما جزت عليهم وقبلتها parce que قلت لك كانت فيها موسيقى. تلقاني في فيلم تاع مرزاق علواش les terrasses وين نلعب musicien تانيك، donc انا je suis à l'aise وين يكون الادوار اللي يكونوا قراب ليك. صح، c'est ma zone de confort، mais parce que التمثيل انا pour dire les choses directement انا il m'intéresse pas beaucoup. C'est pas quelque chose, c'est pas un art qui m'intéresse où j'ai envie de l'exercer. Parce que c'est pas كيما la musique. التمثيل مقيد بزاف، عندك le réalisateur، عندك le producteur، عندك le coach ديالك، عندك le scénario اللي لازم تتبعو. وانا عندي يعني la carrière ديالي في الموسيقى كانت حره 100%. تجيني idée نديرها، تجيني كلمة نكتبها، الموسيقى نشوفها هكذا نديرها هكذا. ما يجيش عندي un producteur ولا réalisateur. انت ال groupe تاعك كيتيتو باش تكون حر. En plus شغل انا toujours je suis à la recherche de la liberté، la liberté d'expression، la liberté de faire les choses اللي راني حابهم كيفاش راني حابهم انايا. Et heureusement que le projet اللي درتو هذا تاع بوبلاستار، le secret، c'était que je me suis fait entourer de personnes qui respectent tout ça. كيما avant c'était خويا رضا عينين، كاع les artistes هذوك. كيما وهاد الخطرة c'était مريم اوكبير، زكي ميهوبي تانيك هو c'est un artiste، donc la chanteuse كاميليا طبيب اللي تغني معايا في الفرقة ديالي، اللي لعبت معايا في دار بوب تانيك. Donc je me suis fait entourer des gens. كاين موسم رابع؟ ان شاء الله راح يكون، normalement راح يكون. مريم، بيعي لنا حاجه، جام خير ولا بوب؟ C'est شو يخزر فيها؟ عجبني. ما mais mais voilà، c'est par rapport زعما de personne. Non، جام يا لا لا، جام. جام خير من بوب. Bien sûr. هيا d'accord، طيب يلا نمشيو. روبوزيتي دوكا، راكي bien، لعبك كي غايتيني. Voilà. شغل مريم من اطيب الناس اللي تقدر تلاقاهم، قلبها ابيض كذا، وانا راح نزعفها شوية، نزعفها دوك. découvrir jingle ونروحوا بين وبين. بين وبين كيما شفتي مع زملائك السابقين، نعطيك زوج صور، قولي لي شكون فيهم اللي تشوفيه ولا تشوفيها تقمصت الدور بشكل افضل، الدور تاعها في ولاد الحلال. يعني ما حش تقارني بيهم شكون الفنان افضل، شو جاب كي غايدات. يعني نسمع في العمل شكون يتقمص الدور بشكل افضل. C'est compliqué يا خالي. بالنسبة ليك يعني عادي واحد ما شوفي شوفي، c'est pas professionnel. C'est pas كاع professionnel، اسمحوا لي، c'est pas. شوف، وحده فيهم واحد زعف parce que تقريبا اكثر من نصهم جازوا هنا وداروا نفس الخيارات. ان شاء الله ما يزعفوش. يلا اعطيونا اول صورتين في بين وبين، تقدر تستعيني بصديقه. منيب بوعلام واكرام تشيلا. يا يا. شوية سي ايوا. تاع suspense و تقدري تستعيني بصديق، ما كاش مشكل. على بالي، على بالي، بس خصني نشوف. انا على بالي انت شكون تخير، صفة الصداقة اللي بيناتنا على بالي. والله غير c'est compliqué. انا سقسيني عزيز، نقول لك خويا العزيز. جاوب في بلاصتك، نخير موني بوعلام. موني بوعلام، خلاص بعد ما خيرتي، c'est bon. اللي نحييها دقيقة برك، parce que باش تكونوا برك على بالكم، في l'équipe تاع ولاد الحلال ما كاش واحد اللي ما عاونيش، وهي وحده منهم، m'a donné plein de conseils وعاونتني بزاف. تحية كبيرة لموني بوعلام. وبين موني بوعلام ومريم عميار. يا خو راك شغل finale اللي تخسرت. ايوا. نعرفها ميمي، هايلة الطفلة هذه. موني بوعلام l'expérience، انا نعاونك يا اخي. لا لا، l'expérience mais بن واش عاوني خير في بلاصتي تعيش. شوفي، انا نقول لك stratégiquement يا اخي. هذيك خيرتيها اختها ربحت ماتش، خليها تخرج. مريم. مريم عميار. صح. موني بوعلام انا ولا stratégique بركة. وبين مريم عميار وفاطمة الزهراء حسناوي. نكرهك. انا نحبك، معليش. نكرهك. Non، c'est بين زوج داروا دور رائع، يعني ما عندي ما نقول عليه، au contraire. في زوج داروا دور رائع وتقمصوا الدور بشكل ممتاز وبرافو. بغيت باش تخير فاطمة الزهراء حسناوي. وبين حسناوي. مازال. خلاص، شحال مازال؟ مازالوا الزوج هكذاك. زوج هكذاك à peu près. وبين حسناوي وهيفاء رحيم. Public، واش تقولوا؟ جام. راكم متشاركين انتم على راجل واحد خير. قال لك جام جام. جام. انا حابة نحيي هيفا رحيم على خاطر ثاني دار دور رائع، c'était la première expérience تاعها، نخير هيفا. هيفا رحيم. فين هيفا رحيم؟ سهيلة معلم. كاع. Déjà هي c'est une personne avec un grand grand cœur vraiment و très professionnel, très très professionnel. و انا je trouve que الدور تاعها était extraordinaire parce que كي كنت تشوف genre كي كانت تهضر معاك من بعد اكسيون تتبدل complètement، كانت تتحول. سهيلة معلم. وبين مازال ما خلصوش. مازال قلت لي زوج. دوكا قعدوا زوج. يعني ما على باليش شكون حيدير لي. احتيال على بالك بين سهيلة معلم وإيمانويل. يا واعرة واعرة. انا هادي ما واعرة. عطيت لك papier mouchoir باش on sait jamais. وين راه papier mouchoir؟ ما على باليش. هاكي على بالي راكي تعرقي للداخل دوكا. Je sais pas والله غير في هادي ما قدرتش. هادي demi-finale، قعدت لك la finale موراها. ما عادش نسقسي public. عاوني public تعيشوا عاونوني. سهيلة اجماع وكاين استعنتي ال public تحملي مسؤوليتك. ايمانويل نحبك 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 بالبزاف. سهيلة معلم. سهيلة معلم. La finale بين سهيلة معلم ومريم كبير. لا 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 على بالي شكون. عرفتها عرفتها عرفتها. كان شرف ليا نخدم معاهم في زوج، وكان شرف ليا نخدم مع ملكة بالباي على خاطر c'est une grande dame. ملكة بالباي. ملكة بالباي. عيات عيات عندك عرق. عيات عم بالك حسيت بها. عيات يا ربي. صح انت حسيت بها. دوكا انا انت حسيت بها، وانا دوكا عرفت انت مريم علي من كنت كاتبها شحال وانا قاعد نخمم علي من نكتب الاغنية تاع مريم، على بالي حتى اليوم باش قدرت نعرف. Alors دوكا خويا باش هي تسولاجي وتروبوزي شوية، ماما دوكا تنوض بيك بطولك وتغني لها مريم باش ترتاح. D'accord؟ هذه في خاطرك مريم. مريم après jingle. Great, you know the name of the peace and love and respect. Small revolution. This and represent. لو كان جات بيدي نجيك حتى لدار، عافي فوق الجمل ولا الحمار، جيبي ناشف لا دينار لا دولار، ما بقاش قد اللي فات الهربة من بلاد القفار. مريم أوا يا دنيا، أوا يا دنيا، مريم أوا يا دنيا، وراكي هبلتينا رانا تبردينا سكسر. انا مهبول ديفا نخلط وما نعرف واش نقول، وغير نبدا نكذب في وجهي نبان، نبلعطك بغنية وهادي حالة الفنان. مريم تعرفيني انا مهبول ديفا نخلط وما نعرف واش نقول، وغير نبدا نكذب في وجهي نبان، نبلعطك بغنية وهادي حالة الفنان. مريم اوا يا دنيا، مريم أوا يا دنيا، مريم أوا يا دنيا، وراكي هبلتينا رانا تبردينا سكوسير. الطابيجات، دورتها قسما النازلات الماحقات. كرانا مواد السمار، كرانا متعمار، y'en a marre Montréal is very far، à genoux à plat ventre comme une star. جي تقولي لي نحبك وفي يدك bouquet noir، جي تقولي لي نحبك وفي يدك bouquet noir، جيني تبكي وانا بالسالفين صوار، جيني تشكي وانا بالبانغو ندوار، تلقيني مع غزالين لقط في النوار. جيني تشكي وانا بالسالفين صوار، جيني تبكي وانا بالبانغو ندوار، جيني تشكي وانا بالسالفين صوار، تلقيني مع غزالين لقط في النوار. سكاسي داس سكاسي داس سكاسي مريم. الله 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 الله. برافو، روحي الله لا يردك. شكرا. خلاص reposé bien، انت شربت الماء. انا مازال ما reposé ت. انا مازال. واش عندك زوج سوايع ملي مازال ما reposé تيش؟ هو خلاص justement نقول لك حاجة، زيدي reposer شوية دوك نروح ليه ونعاود نرجع لك، واش رايك؟ خلاص يلا. شوف دوك رانا رايحين لواحد الفقرة، تعرفوا اسمها؟ انا ماشي انا، après ال jingle. شوف ظريف، عندي huit questions، قول لي جاوبني غير بانا ماشي انا. OK d'accord؟ هذه على بالي انت نرقد نهار ونوض الليل. انا يا جدي انا من الاخر الليل. عقداش ترقد؟ عقداش ترقد؟ catastrophe catastrophe انت. 6 تاع الصباح هكذا. 6 تاع الصباح. مع السردوك. صح. معجبات يديروا لي مشاكل مع المراة. انا ماشي انا. واش من المراة هذه؟ يعني اللي في حياتك. شي كي انت ضربتني هنايا ب question شغل عندها deux. اسمع والله غير هشام شغل هذا السؤال ما يحتاجش question. هذا السؤال ما يحتاجش question، هذه ديالكم يا اخي. انا ماشي انا. c'était est-ce que المعجبات يديروا لي مشاكل مع المراة. المعجبات يديروا لي مشاكل مع المراة. المراة يعني كل انسان عنده مراة في ماشي انا ماشي انا ماشي انت، ما يديروكش مشاكل. لا لا لا. OK ديروا روحكم ما سمعتوش l'équipe. Bon نرد على التعليقات السلبية في مواقع التواصل الاجتماعي. لا يا اخو اسمعني. دوك ينطلقوا تما. لا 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 بالعكس، نتمنوا لك كل خير جام، كي تزوج برك عرضنا. نرد على التعليقات السلبية في مواقع التواصل الاجتماعي. انا ماشي انا. بالحق لا ما عنديش بزاف تعليقات سلبية. وكي يكونوا ترد ولا ما تردش؟ Ça dépend. Si des تعليقات اذا نقد سلبية ترد. سلبية objective. فهمتك. OK mais si des تعليقات سلبية في السلبي تسمى في هذوك ما تردش عليهم. في الشتم هذوك ن supprimer هم هذوك. D'accord. نهاجر اذا ما تحسنتش الاوضاع في الجزائر. ماشي انا. نخرج كل جمعه حتى يتنحاو كاع. انا. بقوة بقوة. عام 2019 كان عام الربح عليا. عام 2018. 2018 غير انا اللي نفهمك على بالك غير انا. Bon ورا ال question اللي موراها. الضحكة هذه. لا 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 لا. انا دائما retard ودائما صحابي يخليهم يستناوني بزاف. Oui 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 oui. قول c'est bon oui. انت ما تنوضش بكري وحاب تكونش retard. انا بصح قلت لهم كاع على بالهم. وزيد نعاودها لهم اليوم بالمناسبة ما بيناتنا لايت. كي نعطيكم rendez-vous اصحابي يا جماعة وكاع اللي زيدوا plus une heure minimum. زيدوا plus deux، انا زدت لها ساعة هذه باش نكونوا تسمى متفاهمين. صح انا بزاف بزاف متسرع وناخذ قرارات ونولي نندم. ماشي انا ماشي انا. تحية كبيرة لصراحتك. دالتك ارتحتي دوكا reposé تي كذا. صح. بصح ماشي انا ماشي انا انت عندك هاك انا ماشي انا تاعك بها معاك. ن garder ها. نعطيك تسقسيها انت les questions تاع تاعها عجباتك. خلوي يلعب ساعة. Jingle ونرجعوا. لو كان تكوني صح. في بلاصة داليا، est-ce que تقبلي بمرزاق؟ est-ce que غادي ندخل في روحي وقالت له ايه؟ ايه d'accord. خلاص je me retire. لو كان تكوني صح في بلاصة داليا، est-ce que تقبلي بواحد كيما مرزاق؟ C'est-à-dire كيما مرزاق؟ يعني كيما مرزاق، مرزاق profil تاعو كي نحكيو في الصح، وشنو profil تاع مرزاق؟ كان هو انسان اللي سراق، طلعوا هبطوا سراق. دوكا بررنا وحبينا هذاك le rôle كما قلنا في ال vestiaire الاول اللي جا ما بيناتنا لايت، بانه كان يدي من عند الناس اللي عندهم دراهم وكذا، mais ما نكذبوش على روحنا، ندوروا نطلعوا نهبطوا يقعد ال profil تاع انسان سراق. ما تمروحيش الميكروفون راهو يمروح معك. صح، هيا تفضلي مروحة على دي. كان تكوني في بلاصة داليا وتحبي انسان كيما مرزاق واللي demanda منك انك تعاونية باش يسرق باباك واللي كذا واللي كذا، est-ce que تقبلي به ولا لا؟ Fort possible نقبل به. Fort possible. جريئة، اقسم بالله غنستعرب بك. Fort. Parce que ouais. Ben, mais sincèrement, fort possible نقبل به. OK. لو كان تكوني في بلاصة ليلى، سهيلة معلم فلور. نعم. في بلاصة ليلى تخيري زينو ولا خالد؟ زينو. زينو والو. صح. ولو كان تكوني في بلاصة دليله، تتزوجي بمرزاق اللي تحبيه ولا رضا اللي يحبك؟ بصح مرزاق ماشي في حال. Exactement كيما في لا لا رضا. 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 لو كان تخيري بين مرزاق وبوبلاستار. Non لا لا ما ديروليش هكذا. سيت كوم. تخمم شو شو يخزر فيها؟ شو ما استناهاش كاع تخمم. هاني معاك انا، قولي انا ومن بعد parce que كان تقولي مرزاق انا حنتبهدل الوعره، راحت من مديري. غير قولي بوب، قولي جاب قولي دوك نبدا نسرق ونضرب الماس. قولي شكون قلتي؟ شكون خيرتي؟ قلت بوب. اسف. بوب صح، هكذا نتفاهموا. مرزاق ما كان والو، انت عندك سيوف انا عندي حبيله، ما تكسرش كاع. والو خويا والو. صح خلاص ثاني كملت لك. لو كان نزيد لك ولا؟ لا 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 بزاف. مروحي صح. دوكا باش تروبوزيو للزوج، حنا في كل مرة في ما بيناتنا انت جلست معنا كنا نعطيو فرصة les gens اللي يغنيو باش يبانوا. هاد المرة رانا نعطيو من داك اللي يغنيو، من داك des comédiens اللي يديروا des stand-up ويقدروا يضحكوا ال public تاعنا ويضحكوا المشاهدين. Alors اليوم عندنا واحد الموهبة، كيفاش اسمه صديقنا؟ قول لي كيفاش اسمه؟ كريم. تحية كبيرة لحميد اللي راه حاضر معنا في ال public، la star. كريم باباس عنده موهبة تقليد الاصوات والشخصيات، راح نشوفوه après هذا ال jingle. يعطيكم الصحة والله غير تأثرت أنايا، راح نبكي. مرزاق ورا مرزاق، ما تجيبونيش مرزاق. C'est pas professionnel، على بالك. ماشي شد لك يدك. Si شد يدك. جام شد لها يدها. C'est pas professionnel. يا تي دروك، اي اللي جيت ديرها يده؟ خلي تزينو على جالك مالك. يرحم باباك. اي خلاص، c'est bon، بدات تسخن الحلايم هاينيك يا خويا يا خويا. بدلتيني بمرزاق يا فلا، وراي فلا يا مهينك. خلتني فلا وراحتي يا خويا. هشام كيفاش ندير معاهم انا هذيك؟ لا فهمني، لا قولها لي. الي لا الي با لا هيا. وكل ربي. الله اكبر، كيفاش نوكل ربي يا وليدي؟ هذا الزين كامل الله يبارك وخلاها مرزاق وراح. بدلك بالدراهم انا نقولها لك. على جال الديامو سمح فيك. وجام. السلام عليكم، je fais partie de l'Algérie. ريكا merci beaucoup، c'était un petit show. يعطيك الصحة كريم. الله يحفظكم. بكري هكذا تقلد ولا؟ لا انا ما عندي حاجة، il est là il est pas là، هذه هي. Normal. وناوي هكذا دير كاش؟ بالطبيعة هاي، بالطبيعة. ان شاء الله. ان شاء الله كتب ربي نجاب بحاجة جديدة ان شاء الله. اصبر، انت جزائري ولا تونسي دوك فهمنا؟ انا خليجي يا حبيبي، ماني جزائري ماني تونسي. لا هذيك لا هذيك. تمام حبيبي تمام. يا خويا كل توفيق نتمناه لك كريم، بارك الله فيك وشرفتنا اللي زرتنا اليوم. بارك ان شاء الله مسار حافل ان شاء الله. ان شاء الله. تحية كبيرة كريم. Merci beaucoup. C'est bien كي تلقاي واحد يقلدك. Oui. تحس روحك بلي راك مأثر في هذيك la personne point وين وصلت باش تسيي تقلدك ولا تسيي تكون كيما انت. صح. كي نحكيو على التقليد، عندي لكم ديك واحد الفقرة ثاني شابه شابه هايلة جاب. عباك الفقرة هذه واش اسمها؟ قلدني اذا قدرت. Jingle. نبدا بيك ولا بيه؟ بيك ولا بها؟ ابدا به. ها؟ شوف، نبداو بالغناء ولا بالتمثيل؟ نبداو بها هي. نبداو بها هي؟ صح، تعاونها. تعاونها. تعاونها صح. انا دائما نعاونك، قولي. C'est vrai ولا؟ صح. شعلونا تشوفوا الضو الهيكا الهيكا وتفضلي مشكورة. وين؟ وقفي ليك. عطيوها تصفيقه باش دير فيها courage. صح. نعم. دوكا imaginez روحك انتيا ماشي داليا. هكذا انتيا الحفافه هي موني بوعلام. صح. وجيبي لنا الدور تاع موني بوعلام كيفاش لعبت الدور تاع حفافه. Imaginez روحك انت الحفافه. هيا. اسنا نعاونوك شي وحده من public. جام. جام شعر على الطويل ولا غير نوض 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 نوض. شوفي اصبر اصبر اصبر، لقيتها لك. انت الحفافه وجا عندك جام حب يسقم شعره وانت موني بوعلام. تفضل. اعطوني كرسي انا parce que على الحفاف نقعد انا. واش درت الوخده هادي في روحك؟ شحال ما غسلت شعرك؟ ايه شحال ما غسلت شعرك؟ سبحان الله. نواصل شعرك، شحال ما قطعتوش؟ هذاك شحال تاع الصح تنشوف؟ يا ربي، قولي تاع الصح احسن جبد. نهضر معاك واش متهضر معايا؟ انت راكي ديري التقليد دوك انا ومن بعد شايفه. بصح قول لي وعلاش جيتني déjà؟ شحال ندير لك؟ عندي problème في شعري. وشنو؟ جاك القمل. راكي تاكلي زعما في شوينغوم. عندك القمل c'est ça، هذاك لازم نحولك، ما كاينش كيفاش. اسمح لي، انا ما عنديش les capacités، لا غالب. القمل ما راكيش خايفة يعني normal. Normal normal. هنا tondeuse، هنايا tondeuse. صح. دوكا جام اصبر مازال قاعد تما. Imagine روحك انت مرزاق. شي كان عندي غير بدات الهضرة تدور بشعري وكذا يصرى لي تتلف لك. والله قالت لي ما تغسلش القمل كذا معليش. ما بعد تخلصها غالية. راح دوك. صح. دوكا انت راك مرزاق، تلعب بنا مرزاق وتلعب بداليا. خلاص. هاي. ايه. لازم concentrer، صبروا دقيقة. Sérieux l'équipe، ما نضحكوش sérieux. مرزاق s'il te plaît شد لي يدي. مرزاق شوف فيا l'ex تاعي من اللور. مالك l'ex ديالك هذا مالك؟ مرزاق s'il te plaît شوف فيا. واش بيه هذا سرق لك ساعة؟ ارواح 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 يا بغل، ارواح ارواح ارواح. شو واحد فيكم يجي؟ ياك شو واحد فيكم يجي؟ هيا هيا ارواح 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 مول costume، ارواح مول costume. هاو جاك مكستم. ها l'ex مكستم وبالبابيون. منك صح؟ منا الصح هدايا تبدليني ب costume، تبدليني ب serveur. داليا الساعة، قلع الساعة. خلينا منه. قلع دوك تنفضك، قلع قلع. مرزاق خلينا منه، خلينا منه، خلاص خلينا منه. صحيح. تصبر مازال وحده، مازال وحده، مازال وحده، مازال وحده. دوكا شوفي، دوكا انتيا كي راكي رايحة صح. كيفاش كان اسمك في بوب لاستار؟ امال. امال. امال راهي رايحة عند بوب تقول له بلي انا c'est bon دوكا عيني في مرزاق. بوب. لا لا انت بوب. لا انت بوب ماشي مرزاق. بوب. Oui. عندي هضره معاك c'est important. ما باش طقي قط طقي قط. تلاقيت مع واحد وتعجبنا و voilà باش نقول لك برك بليك نحب نكون صريحه معاك وما روحي الله لا يردك. من الاخر ما نزيدكش ما نزيدكش. تصفيقه كبيرة كبير. عاودها لهم عاودها لهم عاودوا لهم تصفيقه كبيرة. صحيتو. يلا اقعد. صح دوك انت كي درتي اللي عليك هو عاونك برك، دوك نشوفوا est-ce que انت راح تعاونية. شفتو حبيبي؟ اقعد. الي ايوه الي. خاطر شريفه وهنا ما تكسرش كامل راسك. نتايا نحبك دوكا تميتيلي اسمعها الزهوانيه. نحب اصبر ماشي تغني لي الزهوانيه، نحب نحس الزهوانيه كي تكون تغني. ماشي à la جام، à la الزهوانيه. صح نعرفها en plus على بالي. ايوا على بالي. شفتيها بزاف. زهوانيه. ايوا vas-y. زعما هذه معانا في الاغاني. والله بنتي الله يبارك، والله يبارك يا بنتي. Sol mineur، sol mineur. ايه allez l'ambiance. زوج وحبه، زوج وحبه صحيت. رسول الله صلي على محمد. زوانية كي راحت الحجة. رسول الله مولاي الغمرة الخضراء، إيه مولاي ربي ربي، إيه رسول الله. ارجع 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 صاي صحيح. صح هذه سلكت حوالك فيها ما نخافش عليك. ايه صديق لازم نحطوك شوية نزيروك شوية. صح نقول لك حاجة، غني لي ولاد الحلال. عجبتك هذه. دوك يبداو. عطينا mélodie ولا غنزيد. عندي idée شابه ما كيفاش تغني، اقسم بالله غير تغني لك بالشوكات مش بعيد. دير version ديالي les paroles ماش حافظهم. ملي رحتي يا داروا عليا كاع الناس، ملي رحتي يا وليت نخدم عساس، ملي رحتي يا عين كبار، غني معاك ملي رحتي يا غني معاك صحيح. عليا ما عارفة راسي مرفوع مهما صار، إذا وصيتيني ياما نتهلا في خاوتي صغار. ملي رحتي ياما الأيام حاين كبار، يا ياما وليدك لالو صبار. كي شاف مواهب. والله غير هذاك هكذا. Déjà désolé pour la chanson. ماشي بالميكروفون، هضر بالاخر. Oui pour كرد وكذا حبيبي وكذا، désolé خويا ماساكريت لك. لا ما كاش مشكل. ماشي حافظ. مازال مش عارف عطيتني الميكروفون. ايه مازالت لك حبه. Mais par contre مريم عندها موهبة اللي هضر منها، هضر منها وغني بهذا. صح سهلة. هضر منها وهذه هي صح. صح. واش كاين ثاني؟ واش كاين ثاني؟ انا عاد شفت الميكروفون دوك حتغني. Le temps كي تقول له. صح خويا انا نحبك تجيب لك شي حاجة تاع رسوم متحركة. ايه fort راني عندك. شكون؟ قناص ما شاء الله خبره. هذه génération ديالي هذه. لا نعطيني سنجير البطل المغوار. ديتني واحد لاكونس دقيقة. واخترع دميته جمار وراح يعمل ليل نهار لأجل الخير ولأجل الخير وليحارب الأشرار. هلا يا هلا بسنشير البطل المغوار، تعالوا تعالوا شاهدوه هيا يا صغار، بطل مغوار هيا يا صغار نشاهده ليلا ونهار. سنشيرو. صحيح، برافو. هبط ميكروفون. يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. خلصت هاد la rubrique، دوكا راح نمشيو لواحد الفقرة مهمة جدا وتحبوها كامل، وكاع اللي يكون جاي يقول لي est-ce que راح نشوف هاد la rubrique. جا ما درتلكش المرة اللي فاتت، بصح اليوم جيت مع مريم وكبير، لازم نكبروا بك ونعاودوا نديروا لك هاد la rubrique. D'accord، راح نمشيو جاوب ولا شرب. طبعا la rubrique اللي دائما يحبوها les invités تاعي ويفرحوا بها وشغل ينوضوا بحب هكذا فرحانين. مريم الصباح ما حبش تشرب، تسنى غير باش تجي لهنا وتشرب. نسحق تصفيقه كبيرة ضيوفي، تفضلوا. جا مروح منا، مريم تفضلي منا. يزيد فضلك. ايوه مرحبا مرحبا مرحبا. صح يا جدك. Bon صبري نقول لك واش فيهم، رحتي direct للوسط. صبري اي ماشي مخلط معاه، جيبوا لي مغرف، جيب لي. لا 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 فارس جيب لي مغرف. يعني فارس صح. لا لا راني نشوف الهريسه يتفلوطي من فوق. يريح الزنجبيل. ولا وشنو الخل؟ مليح tisane. الخل صح. الاول واش فيه؟ tisane صح. الاول فيه فيشي وخل تفاح، هنا كاين tisane بالملح. نقول لك الخل مليح. شوف نقول لك حاجة والله غير دير كيما دار جريو، خلي ما تقوليش خير نوجع قلبي. خلاص ما تقوليش ما تقوليش. صح. لا لا قولي قولي. اصبر دقيقة، question لازم نشربوه كامل ولا لا لا يعني بصح تشربي ماشي كامل. خلاص ça va voilà. Alors شوف انا هي دوك كيفاش حنعطيكم دوكا هنا كاين la même question، اذا انت décidé تجاوب قبلها انت تجاوب هي تشرب، اذا هي décidé تجاوب هي تجاوب وانت تشرب. شوف اذا décidé تو للزوج ما تجاوبوش. اذا décidé تو للزوج دوك نولي لك مرزاق. اسمع مرزاق، اذا décidé ما تغيش ما تغيش ارجع. اذا décidé تو للزوج ما تجاوبوش تشربوا للزوج. صح d'accord. روح تفضلوا. ما تقراش دقيقة. شوف واش قلت لك. غلط غلط انا ما نعرفش. اصبر اصبر دقيقة. في les coulisses قبل ما نبداو ال tournage قلت لك كاين واحد la question لو كانت poser ها لي قسما بالله غير انت اللي تشرب. لا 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 استنى قلت لي بصح انا واش قلت لك؟ حلفت استنى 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 لا لا بصح اصبر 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 واش تفاهمنا؟ استنى استنى واش تفاهمنا؟ تفاهمنا باللي لو كان تقولي لي la question نقولها لك pas. لا لا لو كان تما قلتيها لك، قلت لك وشنو هي la question، قلت لي لا لا ما نقولكش دوكا، قلت لك كان قلتي لي دوكا la question تما انا غلطنا déjà غلط. ما كاينش منها. C'est pas la même. Si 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 لا هي لا مو هكذا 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 غلطه. اصبر شنو ن confirmer برك في هادو يا خو. لا لا هكذا مسقمين. انا répondi. قول والله يو صاحبي راح تشرب الطفلة. معليش اشرب معليش. صح دقيقة برك اقرا la question بعد répondi. لا لا ما répond يش. او ايه لا كي نشرب الخل معليش هذا ما تشرب معايا. تشرب معايا. لا بنتي نتقاسموا. لا لا شربي بصحتك شدي تشوفي. لا لا حتشرب معايا بصحتك. بصح تشرب معايا. اصبر شوف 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 نشربوا كيف كيف انا هيا. وش كيف كيف؟ انا نشوفوك شوفوك. روحي نشوفوك نشوفوك. هيا شرب معاك تسعف ثاني شد. درتي واحد الخسارة. انا وخفت انا وخفت. 3 2 1 ça va والله ça va. هيا زيدي ضربي. لا لا ما نزيدش. زيدي كوبا سايك ça va زيدي كوبا. زيدي وحده. انت ما شربتش كاع انت. انا ما شربتش. تنغزر من هيك. يا اخو مشاهدين اشرب. احنا وشاهد انا نشوفك شهادة زور هذيك. اضرب طفل عندك courage عليك. خصان عليك. اضرب الكاس كامل. صح صحتك. اشرب الماء اشرب الماء موراها باش c'est vrai نسيت. سلام. C'est normal جاتني انا جاتني normal. هي جاتها normal. عباك وعلاه شنو علاش؟ ما فاتك القارص. Parce que ما شربتش ليك. واش ما شربتش؟ واش شربت الكاس زعما جاتك. لا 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 بزاف عليك مازال راح تشربي ما تخافيش. راك حابة تشربي راح تشربي صح. اصبر نشوف نتاكد برك باللي صح. هذه c'est pas vraiment la même mais شغل presque la même. طيحت لي الدمعة شريك. تبكيش. انا répondi. وانتيا دقيقة برك. هو la question تاعو حي répondi عليها. اسمع. نشرب جاوب. خير، أنا جاوب، اسمع، جاوب direct، هذه ولا هذه؟ ما ديرليش كيما دار لي جريو بدا تكنيكي لي. انا مريبو كبير direct. اقرا la question. ما تقراش la question. لا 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 لا، لازم يعرفوا، لا لازم تقرا. شكون الافضل اللي لعبت معاها، مريم وكبير ولا فاطمه؟ مريم وكبير. مريم وكبير، صحيح. la question الاخرى، c'est la première fois ندير ورقة واحدة ليكم للزوج. روحوا وقفوا شو الزوج، هنا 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 هنا. شي كي هلكتني بالكاس الاول. صح، اعطيهم نفس série، اعطيهم نفس série parce que la réaction تاعهم تهمني. اوه، عجبتني كيفاش زعما حطيتي شي واش ما شوفوا اذا تجاوبوا عليه ولا ما تجاوبوش عليه. هذاك فينا تاعنا فينا. لازم تقرا معاك، لازم تقرا معاك، لازم تقرا معاك، اعطيه تقرا معاك، اعطيه تقرا معاك. oui. صح. صح. تقول la question ولا ما تقولش؟ est-ce que رانا ناويين نتزوجوا انا وياها؟ oui bien sûr. oui. oh là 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 لا لا، في la vie réelle نحكي. la vie réelle. اه. انا répondit وخلاص. تحوسوا تفهموا. c'est bon. راهي عندنا déclaration d'amour على المباشر في ال plateau. Je pense بانك كنت ناوي تشربوا هذا ال troisième. لا لا لا. mais بالك انتم الاولين اللي جيتوا شربتوه غير كاس واحد. تصفيقه كبيره. جراء اخويا العزيز. برافو، تفضلوا. ايه، صفقوا لهم، الله يعطيهم الصحه. صح، عجبتكم la question troisième؟ ما توقعش كاع ت répondi لي عليها. المهم ما شربوش. اسمع، واعرة هذا دوكا جبد روحه. لا لا، je suis d'accord، franchement كنت حابة نشرب هذيك العفسه، كانت flotter، كتخوفني. حنا متفاهمين. صح. ان شاء الله من العام الجاي راكم معروضين. ما كاش منها. ان شاء الله من العام الجاي رانا معروضين العرس تاع جام ومريم وكبير. لولوي لولوي. لولوي يا البنات. صحيتو. الخطبة ندارت ولا مازال؟ مازال. مازال. انا تم في البلاص ندير كلش. كل شيء. تسمى هي مولات البريه. لا لا، هي لازم الالبوم جديد ان شاء الله. message واتساب ومن بعد تيك ماشي برية. طيب، يعطيكم الصحه. مريم، دوكا نجاح في ولاد الحلال وشهرة وكذا، mais لازم تستمر. est-ce que كاين كش مشاريع راهي جاية ولا مازال ماش باينة؟ Pour l'instant, on sait pas. Donc, مشاريع في التمثيل، ان شاء الله، ان شاء الله كاين، je sais pas، لازم نشوفوا مع l'équipe est-ce que حيديروا une deuxième saison تاع ولاد الحلال. ماذا بك تكون deuxième saison؟ ان شاء الله، بصح voilà، السيناريو لازم يكون، c'est ça le problème، c'est لازم يكون في نفس المستوى كيما. صح، وهذا التحدي صعب. اه oui، très difficile. و troisième saison تكوني معاه ولا quatrième saison تكوني معاه ولا؟ bien sûr يا اخي، يا خلاص. alors là اذا كانت زوجه في الحياة الحقيقية وزيد في بوب، انا خايف برك بعد ما يتزوج يقول لك قعدي في الدار. قعدي في الدار بالك، لا لا. انا شوف شعري ولبسه هذه نقول لمرتي قعدي في الدار. c'est professionnel. c'est بالتوفيق. bien sûr. جام، كاين كاش مشاريع جاية ان شاء الله؟ هي côté موسيقى، راني في je suis en train de faire les festivals هذوما اللي j'ai annoncé les dates في la page فيسبوك ديالي وفي انستغرام، جام DJAM. et في التمثيل قلت لك انايا شغل à part بوب لاستار، شغل les autres projets vraiment peut-être ça m'intéresse pas beaucoup. Donc Bob la Star, moi j'aimerais bien faire une nouvelle saison qui vraiment même l'écriture elle sera plus sur l'écriture, on va se baser plus dans l'écriture et و la suite ديالها خلويه parce que راح نتزوجوا. يا عيني يا عيني. دوكا راهي تلفتي لكم est-ce que راح نتزوجوا في la série ولا نتزوجوا؟ point d'interrogation. من العام الجاي تبان ان شاء الله. من العام الجاي تبان ان شاء الله. اخويا، نتمنوا لك كل التوفيق، بارك الله فيك. يعطيك الصحة. عجبك الحال ياك معنا؟ ça va؟ ولا غير franchement comme à chaque fois، là c'est la deuxième fois ودوكا بديت نوالف هشام. مرحبا بك خويا، الدار دارك. en tout cas merci بكاع اللي جاو معنا اليوم، le public، les musiciens. Spécial dédicace تاعك نازيم باكور اللي est venu nous accompagner. هو اللي راح يلعب معاك هذه الاغنية الاخيرة اللي. donc la chanson هذه la dernière chanson، donc on va faire un truc comme هو. انا ماذا بيا الاغنيه، شوف الاخرى، ماذا بيا تكون مهديه لمريم. اوه، عليك الاغنية الاخرى عليك من قلبي. ميرسي. الله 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 الله. En tout cas واش نقول لكم، j'espère qu'avec toute cette énergie positive اللي رانا نجوزوها هنايا وتانيك اللي جوزناها في les tournages هذوما، ça va se refléter في l'image تاع le pays ديالنا، parce qu'aujourd'hui on est en train de voir que la jeunesse، حنا les jeunes، on est en train de prendre les choses en main، que الشعب اللي راهو يخرج اليوم راهو اكثر شغل شباب وراهم يطالبوا يعني بحريه، بديمقراطيه جديدة للبلاد ديالنا. و j'espère que راح نلحقوا للمراد اللي رانا حابينه. وما لازمش il faut pas lâcher l'affaire حتى وين الشعب ياخذ واش راهو حاب vraiment، parce que واش راهو حاب الشعب راهو très très simple، c'est juste que y a des complications اللي احنا ما فهمناهاش، و j'espère que le peuple algérien يعاود يرفع راسو. ان شاء الله، احنا رانا ناضلوا واقفين ان شاء الله حتى نوصلوا الشيء اللي رانا حابين. عجبك الحال معنا مريم؟ Oui، énormément. En fait، les gens يعرفوني على بالهم بلي انا نحشم à la base، ما نحبش نبان بزاف في les plateaux، بصح ولا كي تعيط لي جيت نجري. En plus مع جام. ايوا. ولا لا، non، على بالو، على parce que انت تعرفوا في واسمو يفتح قلبك. يفتح قلبك، وحنا نقدروك ونحبوك، وعندك شخصية رائعة وعندك قلب بزاف طيب. نتمنوا لك كل توفيق في مسارك المهني والشخصي ان شاء الله. Alors جام، نختموا. نختموا. En tout cas، la chanson، c'est pour Myriam et pour toutes les femmes algériennes que je respecte beaucoup ou que vraiment l'avenir aussi appartient vraiment en partie la jeunesse algérienne et la femme algérienne qui doit vraiment retrouver sa vraie place اللي لازم تكون في المجتمع الجزائري. Voilà، يعطيك الصحة جام. مشاهدينا، نقول لكم شكرا اللي تابعتونا اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم الحال معنا ومع la déclaration المهمة اللي سمعتوها اليوم. نقول لكم تبعونا الاسبوع القادم على نفس القناة في نفس التوقيت مع ضيوف جداد، وراهم يخرجوا لكم روابط مواقع التواصل الاجتماعي الخاصة بالبرنامج. اللي يحب يشوف les cuts، يشوف اللحظات اللي ما شافهاش على المباشر، يقدر يعاود يدخل للصفحات تاعنا ويشوفها. الى ذلك الحين نقول لكم سلام. Je pense à toi, mon amour, ma bien-aimée. Ne m'abandonne pas, mon amour, ma chérie. Je pense à toi, mon amour, ma bien-aimée. M'abandonne pas, mon amour, ma chérie. Quand je suis dans mon lit, je ne pense qu'à toi. Et quand je me réveille, je ne rêve que de toi. Quand je suis dans mon lit, je ne rêve que de toi. Et quand je me réveille, je ne pense qu'à toi. Je pense à toi, mon amour, ma bien-aimée. Ne m'abandonne pas, mon amour, ma chérie. Je pense à toi, mon amour, ma bien-aimée. Mon amour, ma chérie. Je pense à toi, mon amour, ma bien-aimée. Ne m'abandonne pas, mon amour, ma chérie. Je pense à toi, mon amour, ma bien-aimée. Ne m'abandonne pas, mon amour, ma chérie. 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 Oh. Mon amour, ma chérie. Mon amour, ma chérie. Oh. Mon amour, ma chérie. Ma chérie. Yeah, ma chérie. Oh, ma chérie. Mon amour, ma chérie. Mon amour, ma chérie. Oh. S'il vous plaît, c'était Nazim Bakoul on the guitar. Bravo, merci beaucoup.